أغسل يدي في النقاوة فأطوف بمذبحك يا رب، لأسمع بصوت الحمد وأحدث بجميع عجائبك. يا رب، أحببت محل بيتك وموضع مسكن مجدك. الرب نوري وخلاصي، ممن أخاف؟ الرب حصن حياتي، ممن أرتعب؟ عندما اقترب إلي الأشرار ليأكلوا لحمي، مضايقي وأعدائي عثروا وسقطوا. إن نزل علي جيش لا يخاف قلبي، إن قامت علي حرب ففي ذلك أنا مطمئن. واحدة سألت من الرب وإياها ألتمس، أن أسكن في بيت الرب كل أيام حياتي، لكي أنظر إلى جمال الرب وأتفرس في هيكله، لأنه يخبئني في مظلته في يوم الشر، يسترني بستر خيمته، على صخرة يرفعني، والآن يرتفع رأسي على أعدائي حولي، فأذبح في خيمته ذبائح الهتاف، أغني وأرنم للرب. الرب عزي وترسي، عليه اتكل قلبي فانتصرت، ويبتهج قلبي وبأغنية أحمده. قدموا للرب يا أبناء الله، قدموا للرب مجدا وعزا، قدموا للرب مجد اسمه، اسجدوا للرب في زينة مقدسة. صوت الرب على المياه، إله المجد أرعد، الرب فوق المياه الكثيرة، صوت الرب بالقوة، صوت الرب بالجلال. الرب يعطي عزا لشعبه، الرب يبارك شعبه بالسلام. أعظمك يا رب لأنك نشلتني ولم تشمت بي أعدائي. يا رب إلهي، استغثت بك فشفيتني. يا رب، أصعدت من الهاوية نفسي، أحييتني من بين الهابطين في الجب.